تسحق تكون اسد يا. Bonjour les filles، كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا ملاح وتكونوا غايه. Alors كيما شفتوا في العنوان تاع la vidéo، عندي عرس اليوم وبغيت نوجد روحي معاكم ونديرو شوية تاع تحضيرات. في ال début كان خاصني un gommage، en même temps un masque، وما كانش عندي الوقت بزاف باش ن préparer كل واحد وحده، على بها درتهم مع بعض. نحتاجو قهوة مطحونه ولا القهوة العادية اللي نشربوها، نحتاجو شوفان مطحون ومايزينا والسدر مطحون. De préférence تشرو السدر وحدكم، تشروه اوراق وتطحنوه وحدكم باش تدو كاع الفايدة تاعه، خير من اللي تشروه مطحون، déjà يكون معمر بالتراب ويكون معمر déjà غير la couleur تاعه تبين لك بلي هذا السدر ماشي شباب، la couleur تاعه ما تكونش شابه. نخلطوا كاع هاد النواشف مع بعض، وتقدروا تزيدوا اي مادة مولفين تخدموا بها ولا مولفين ديروا بها ماسك ولا gommage. زدت لهم عصره تاع الليم، كاع نعرفوا باللي الليم يعطينا بياض البشرة تاعنا، يبيض، en même temps يقلع التصبغات. وزدنا شوية تاع ماء الورد وشوية gel douche، وتقدروا تزيدوا اي زيت مرطب ولا الزيت اللي تبغوه، زيت اللوز ولا زيت الورد ولا زيت الليمون، اي زيت تبغوه. Voilà، تخلطوا كاع هاد المكونات مع بعض وت appliquer وهم في la peau تاعكم من مور تغسلوا شعركم ولا من مور اللي ديروا الكاسه ولا، وتخلوها تنشف. من مور اللي ديروا هذوك الحركات الدائريه وتشوفوا باللي c'est bon، هذاك الجلد الميت كاع خرج، خلوا هاد le masque ينشف على جلدكم ومن بعد غسلوه. في الفيديو الجاي ان شاء الله ن partager معكم كيفاش خدمت هذوك les boules تاع الصابون، بزاف شابين، و même هاد le masque تاع دوفي اللي ن partager ه معكم، ريحته بزاف شابه، en même temps يبيض لكم la peau تاعكم ويعطيكم ترطيب، وريحتكم تقعد ريحه الدوف. اللي يبغوا ريحه الدوف غادي تولوا تشموها في رواحكم كاع النهار. Après ما كملت ma douche، نشفت شعري vite fait بال séchoir وفوت عليه بهاد la plaque. شوفوا، اللي ما عندهاش دراهم باش تشري plaque غاليه، هذه دير غير 120 ولا 140 maximum، en même temps بزاف efficace وشابه وما تحرق لكمش شعركم. Après وجدت les ongles وليميتهم ب la forme اللي كنت باغيتها. D'ailleurs الا كان كنتم le genre اللي ما تبغوش ديروا جel ولا ما تبغوش ديروا vernis، هادو غادي يساعدوكم بزاف، جايين ب les numéros لداخل، en même temps فيهم différentes couleurs، نجمو تلقوا la couleur اللي راكم باغيينها. قلت لكم جايين ب les numéros، تسمى تقيسوا على حساب ضفوركم وتلصقوهم بالسكوتش ولا بهذيك la colle تاع الضفار. ومن موراها حطيت ال outfit اللي غادي نلبسه باش نصورها bien sûr ونحطها لكم في انستغرام. D'ailleurs كاع عجبتكم. هذه غير ما قلتوش عليها، هذه اللي لبستها العام اللي فات في عرس تاع ma cousine. راني عاقلة كي كان باقي يومين على العرس خيطتها وبزاف عجبتهم وبزاف شابه. En même temps وجدت les accessoires، وجدت البارفان اللي غادي نديره و les talons bien sûr. هاد البارفان تاع Stylish Girl اللي راكم تشوفوا فيها، ريحتها كيما اميره العرب، بصح شواله جاية شابه عليها اكثر، en même temps ريحتها شغل تعجبك اكثر من اميره العرب. Voilà، من وراها كنت hésité entre est-ce que نلبس هاد العباية اللي فيها les traits blancs، هذه déjà جاية شوية غليظه، ولا هاد العباية اللي تلقوها disponible عندي في la page، هذه جاية شوية رقيقه، الاخرى جاية غليظة عليها. و vu que في الليل كان البرد شوية تسمى خيرت الاولى، ومزيه اللي ديتها parce que دفتني خاطش قردني البرد في الطريق، مزية. وهادي انا après ما كملت الميك اب ولبست، كنا نقارعو في صاحب خويا باش يجي يدينا، وريت لكم تاني les ongles كيفاش خرجوا، جاو بزاف شابين. ودروك نخليكم مع العرس. كل يوم نجري في الزومة واللي جراني شكون؟ هكا.